السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راح نديرو نقطة ونديرو فاصلة ومن بعد نديرو النقطة، نديرو فاصلة نحكي بشوية باش نفهمو بزاف. الجماعة اللي جايبين معانا سيارات، العدد كبير بسم الله ما شاء الله. الجمركة رانا نتعرضوا لضغط رهيب خاوتي، ضغط رهيب من طرف الزبائن. علاه؟ ساعات دوك الجمركة تزيد، ساعات تنقص، اللي تجيه ناقصة هاو فرحان، اللي تزيد ولا شتا في l'avis de paiement يقول كي خرجت لي بزاف. هي على العموم زاد لاركيس، باش نكونوا في الصراحة زاد كل سيارة كيفاش، كاين اللي زاد فيها ب10 ملايين، كاين اللي زاد فيها ب7 ملايين، كاين اللي زاد فيها ب6 ملايين، كل وحدة كيفاه. ما لا زادوا الأسعار تاعهم، كي زادوا الاسعار الزبائن عادوا ماهمش متقبلين الحكاية انها الاسعار تاع لاركيس زادت، ولا مثلا مصاريف الميناء زادت. مصاريف الميناء كي تكون entrepôt راهي تجي مصاريف زايده، وهذا les entrepôts راهم في اغلب الموانئ، اذا ما قلتش كل الموانئ الجزائرية في الوقت الحالي. هذه الاولى. الثانية خوتي، رانا ماناش حنا اللي نتحكموا سواء في الوقت ولا التوقيت اللي تخرج فيه السياره، سواء باش تخرج لك l'avis de paiement، سواء باش يخرجوا لك الاوراق تاع السياره. يعني رانا ما عندنا حتى مصلحة ان نعطلوا لك مصالحك. هذه ثانية. سما كون متاكد باللي اي ورقة كم اي معلومة صغيرة كبيرة ورانا نجريو نضربوا عليكم في الخفاء اكثر. رانا نخدموا الخدمة اللي رانا نقدموها، صدقني روحك ما تقدرش تقدمها. يعني لو كان مدلك وراقيك تروح dédouaner وحدك ما راكش راح تقدر تقدم الخدمة هذه هكا خاوتي. الحاجة الثالثة، المرافقة الجمركية راهي ليست مجانية. اللي ما حبش يدفع المرافقة الجمركية رانا ديما نقولوا إيه وش يدير؟ يهز dossier تاعو وربي يسهل له وندعي له بربح، نمدلو ثاني transitaire الملاح، لكن ما نبقى نتحمل حتى مسؤولية. وما كي نديرو المرافقة الجمركيه خاوتي راني نضرب عليكم maximum. كي يكون مشكل صغير ولا حاجة ما تبقاوش كيما نقولوا ديروا لي الضغط الرهيب خاوتي، parce que هكا رانا متجهين في الشركة HTM اوتوسفير نحبسوا الجمركه نهائيا. وعلاه؟ بسبب ربي يبارك العدد الكبير تاع السيارات، لان رانا نتعرضوا لضغط رهيب، صدقوني غير ضغط رهيب. وواحد شغل ما يشوف لك، كل واحد اللي تجي، تخيلوا خاوتي انهم يعني اخرين تجيهم الجمركه بزاف. واحد وصلت به قال لي سرقتني، درك قلت له كايني نسرقك ما نسرقكش في الجمركه، نعطيك من الاخر، نسرقك نديك طوموبيل، انت جبت الطوموبيل تاعك وخرجتها لك وهزي طوموبيلك، ومن بعد كي خرج لك ال magasinage زايد شوي port ماهوش تاعي بكل وضوح. تقول لي سرقتني، لا لا، كايني نسرقك كايني ندير لك اصلا السيارة بكل سيارتك عندك وراكبها واموراتك منظمه، ونزيدوا نريقليو لكم في اموركم ونجريو عليكم اكثر كما نقولوا ما تجريو على ارواحكم. ومن بعد في la fin يعني هذه الكلمات اللي نتلقاوها والله غير عيب علي، والله غير عيب خاوتي انه الواحد كما نقولوا يولي يتلقى كلمات كما هذه. سراقين مبينين. انا راني كما نقولوا نجيب لكم سياراتكم، لا كملنا كما هكا واش راح نولي ندير باش نسهل على روحي ونسهل عليكم ونتفادى الضغط؟ نجيب لكم سياراتكم، توصل السيارة الميناء، هاكم اوراقيكم، ندير لكم groupe واتساب وربي يسهل خاوتي ان شاء الله. HTM اوتوسفير بربي ان شاء الله معانا ديما ديروا l'affaire.